وقف يوم مشرك أمام صنم له، كان يعبد صنما، فضاقت به الدنيا، لم يجد بدا في الدنيا، فنظر إلى الصنم قال: يا صنم أغثني، يا صنم أغثني، يا صنم أغثني. مع الضيق والهم والغم قال: يا صمد أغثني، قال: يا صمد أغثني. قال الله عز وجل: أجيبوا دعوة عبدي. قالت الملائكة: يا الله، كيف نجيبه وقد أشرك بك؟ قال: وإن أخطأ لسانه، بدل أن يقول يا صنم قال: يا صمد، وهل في الوجود صمد سواي؟ أجيبوا دعوته، وهل في الوجود صمد سواي؟ أجيبوا دعوته على الكافر، هذا الذي يعبد صنما، فما بالك وأنت تعبد الملك، وأنت الذي تعبد الله جل في علاه. لذلك أيها الحبيب، نم مطمئنا لأن الله معك، نم مطمئنا لأن الله هو الرازق، نم مطمئنا لأن الله هو الذي بيده الحياة والممات. لا تعتمد على بشرا ولا على غنيا ولا على ملكا، ولا تؤمن في دنياك إلا الله، أبدا أبدا، لا تؤمن في دنياك إلا الله عز وجل. أختم بهذه الكلمات التي قالها ربنا جل في علاه. جاء في الأثر أن الله جل في علاه قال: عبادي، اسمع أيها الحبيب، عبادي، من ذا الذي وقف على بابي فطردته؟ الله يسأل عباده: من ذا الذي من الذي وقف على بابي فطردته؟ أو من ذا الذي رجاني لعظيم فلم أعطه؟ أو من ذا الذي أملني لنائبة فحرمته؟ أنا غاية الآمال كلها،